يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله يا صبور. يا الله يا فتاح يا الله. يا الله لا إله إلا أنت. يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله يا صبور. يا الله يا فتاح يا الله. يا الله لا إله إلا أنت. يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله يا صبور. يا الله يا فتاح يا الله. يا الله لا إله إلا أنت. يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله يا صبور. يا الله يا فتاح يا الله. يا الله لا إله إلا أنت. يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله يا صبور. يا الله يا فتاح يا الله. يا الله لا إله إلا أنت. يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله يا صبور. يا الله يا فتاح يا الله. يا الله لا إله إلا أنت. يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله يا صبور. يا الله يا فتاح يا الله. يا الله لا إله إلا أنت. يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله يا صبور. يا الله يا فتاح يا الله. يا الله لا إله إلا أنت. يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله يا صبور. يا الله يا فتاح يا الله. يا الله لا إله إلا أنت. يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله يا صبور. يا الله يا فتاح يا الله. يا الله لا إله إلا أنت.
يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله يا الله لا إله إلا أنت يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله يا الله لا إله إلا أنت يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله يا الله لا إله إلا أنت يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله يا الله لا إله إلا أنت يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله يا الله لا إله إلا أنت يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله يا الله لا إله إلا أنت يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله يا الله لا إله إلا أنت يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله يا الله لا إله إلا أنت يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله يا الله لا إله إلا أنت يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله يا الله لا إله إلا أنت
يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله لا إله إلا أنت